دخلت في صلح بين اثنين من الإخوان. الأكبر واحد تقريبا عمره 70 سنة أو 80، والصغير عمره 40 سنة. الصغير رزق بأبناء تقريبا 4، والكبير لم يرزق إلا بابن صغير وأغلبهم بنات. خصومة تتعلق بالمال، لكن الذي استوقفني بالقضية أنه الصغير قال للكبير: إذا ذهبنا إلى البلاد وخرجنا، أنا عندي أبناء يشيلوني يصرفوا علي، أنت من عندك؟ أنت من عندك؟ من يتحمل عبئك ويصرف عليك؟ طبعا الرجال كبير، هو 70 80 سنة. لم تمضي سنة إلا ومات الصغير قبل الكبير، رغم أنه الصغير ما بله شيء، نام ولم يستيقظ، والكبير أمراض، مرض القلب ونحو، فمات. فقلت سبحان الله. وأنا هذه القضية دخلت بينهم. رب كلمة قالت لصاحبها: دعني. وهذا قال عليه الصلاة والسلام لمعاذ: قال معاذ للرسول عليه الصلاة والسلام: إنا لمؤاخذون بما نتكلم به يا رسول الله. قال: ثكلتك أمك يا معاذ. ويكب الناس على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. فاللسان أمره خطير. رب كلمة تلقيها من سخط الله تهوي بك في جهنم 70 خريفا، ورب كلمة من رضوان الله ترفعك إلى أعلى الدرجات في الفردوس الأعلى. ولهذا لما جاء الصحابي رضي الله عنه الذي استشهد في المعركة، فأمه تقول: يا بني هنيئا لك الشهادة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وما يدريك لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه. وكم قصص وقفت عليها حرم الإنسان الخير من كلمة قالها أو عير أخاه. احفظ لسانك تكن في خير، فإذا أطلقت اللسان ربما تبتلى. لهذا قال حسن البصري رحمة الله عليه: ما تشمت رجل بآخر إلا ابتلاه الله قبل موته بما تشمت به. فحفظ اللسان فيه الخير العظيم، وإطلاقه فيه الشر والوبال الذي لا يعرفه إلا الله عز وجل.